فتح showroom ما شاء الله، واختار انه يوفر des montures تاع 100,000. حضرنا اليوم لافتتاح New Vision Optique، محل يختص في بيع النظارات الطبية والشمسيه. موقع المحل بالضبط في مدينة باتنا، طريق تازولت، en face المخبر تحاليل زيداني. Le showroom خدموه ما شاء الله، بازا بزاف على les modèles تاع les appliques pour hommes et pour femmes، les lunettes solaires في كل العلامات، واهم شيء النظارات الطبيه. وكيما عنده les montures haut de gamme de marque، عنده ثاني les montures تاع 100,000. يعني اختار انه يوفر كل انواع les montures، من les modèles entrée de gamme الاقل سعرا في السوق حتى les modèles de luxe الغاليين، ومدايرين un coin enfants فيه les montures كامل filles et garçons، وعندهم laboratoire في l'arrière-boutique فيه les machines optiques dernière génération. يعني دار حاجة مليحة كي يقدر يوفر les appliques لكل الناس، حتى واذا ال showroom تاعو مخدوم وتلقاو عنده les montures تاع 4 ملايين، تقدروا تشريو عليه ثاني des montures تاع 100,000. على كل حال، مبروك عليه الافتتاح، نتمناو له كل التوفيق وعتبه مربوحه ان شاء الله. نزيد نخلي لكم les pages، les contacts تاع New Vision Optique اللي حاب يتواصل معاهم. حنا نتلاقاو في السبوت الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.